بهترة، البيت عم بهترة، في حدا البيت هون يا شباب؟ ما في حدا، ما في حدا، ما في حدا، معلش. ساعة بطل. طيب يلا يلا يلا، حلو اطفائية. روسيا. مش ضد روسيا. العالم كله. لك ضد اين بلد امنا؟ نحن اومو شعب درويش عايز حاله من شان الظلم. اومو ضد روسيا الا امريكا الا العالم كله الا العراق الا فلسطين كله. امريكا كمان بعد علينا، امريكا بعد علينا. العالم قامت على الشعب. والله والله لا نحسب بالسرباي، الا بالسرباي نحسب، الا بالسرباي. ضد روسيا، نحن عمنا نسقط بوتين. اسألوا عنا، اسألهم هون الكفرة، اسألهم عنا. شو هيك؟ اسرائيل ما سويت هيك بالفلسطينية. اسرائيل عندها وين الدول احساس. العربية؟ وين العالم؟ اسرائيل. يلا يلا يلا. مثل ما انتم شايفين هون كلها مدنية، لا في مسلح لا في ارهابي. ضرب بالفوس فوق بالصواريخ، بالصواريخ الفراغية عم يروحوا اطفال ونساء، لا في ارهابي ولا في مسلح، هاي كلها مدنية، كلها عائلات. وين البشر؟ وين الاسلام؟ عم بقصفونا بالفوسفور هون، نحن كلياتنا مدنيين. عم بقصفونا بالفوسفور. يلا يلا يلا. قنابل فوسفورية الطيارة بالجو، لا تجمعوا. هي نفس المحل. ها يا شباب.